سلام، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم جاتني واحد la commande من عند واحد ال cliente اليوم باش غدا تجي تاخذ les cupcakes، donc ما عنديش الوقت بزاف. غادي نشارك معكم المقادير. غادي نحتاج 250 غرام ديال الدقيق مع 3 ديال المعالق صغار ديال الخميره ديال الحلويات. غادي نحتاج 250 غرام ديال الزبدة تكون بحرارة المطبخ. غادي نحتاج جوج المعالق صغار ديال ال vanille اولا على حسب الذوق. غادي نحتاج 6 ديال البيضات كبار و 3 ديال المعالق كبار ديال الحليب، و bien sûr غادي نحتاج 250 غرام ديال السكر سنيده. donc يلا نمشيو نشوفوا كيفاش غادي نصايب هاد la recette. ساهله بزاف، كنخلط كلشي في دقه واحده. يعني دابا غادي نبدا mélanger، نخلط الدقيق مع السنيده هكا، كندمجوهم مزيان. غادي نزيد الزبده، وضروري الزبدة تكون بحرارة المطبخ. مع دابا كاين البرد، خرجوها واحد ساعتين قبل ولا الا كاع نهار كامل. الا غادي تصايبوا la recette بالعشيه مثلا، خرجوها في الصباح. غادي نزيد البيض، البيض حتى هو ضروري يكون بحرارة المطبخ. نزيد la vanille ديالي، انا هنا كيف ما كتشوفوا قلت لكم جوج معالق، ولكن انا كندير غير عيني ميزاني. وغادي نبدا نخلط. في الاول غادي نبدا بسرعة متوسطه، ومنين نشوف باللي بداو كيتدمجوا ليا نزيد بالسرعه. تقدروا تصايبوها بايديكم، يعني بخلاط يدوي، ولكن غادي تمحنوا شي شوية. الا كان عندكم هذه من الاحسن، الا كان عندكم هاد la machine. مرة مرة نحبس ونخلط هكا مزيان باش نتاكد باللي ما بقاش ليا البيض لاصق لتحت، ما بقاش ليا السنيده لاصقه لتحت. ضروري خصنا يعني نحصلوا على خليط اللي هو متجانس. نزيد الحليب ديالي، الحليب تا هو يكون بحرارة المطبخ. مهم ضروري البنات ان كاع المقادير يكونوا بحرارة المطبخ. صافي، ومن هكا نخلط مزيان. صافي، هنا نحبس، نعاود نخلط، نتاكد باللي الخليط ديالي متجانس مزيان. ونجيب ال moule ديالي ونبدا نعمر. ضروري ان نعمر 3 كار ديال la capsule، ما نعمرش حتى الفوق لان sinon غادي يطلعوا ليا بزاف في الطياب. انا هنا القياس اللي عطيك، المقادير اللي عطيتكم ديال 24 حبه ديال الكاب كيك. الا بغيتو تصايبوا قل غادي تقسموا على جوج المقادير. ديوهم للفران يكون مسخن على 180 درجه حرارة الفوق والتحت لمدة 22 دقيقة. هنا من بعد الطياب ها هما خرجتهم كيف ما كتشوفوا ناجحين 100%، طالعين مزيان. ضروري خاصني نخرجهم من ال moule باش ما يعرقوش ليا لتحت، ضروري باش يبردوا. صافي، ومن بعد نعاود نعمر مرة اخرى ال moule ديالي وبنفس الطريقة نطيبهم. وهنا كيف ما كتشوفوا ها همايا عن قرب ناجحين ومفشفشين مزيان، ناجحين 100%. دابا غادي ندوز نصايب la crème. la crème غادي ضروري نحتاج 250 غرام ديال الزبدة، ضروري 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 تكون بحرارة المطبخ لان غادي نطلعوها، خصها تكون كريميه. غادي نبداو نطربوها هي الاول، كيف ما كتشوفوا كطرب لينا facilement هنايا. منين نحسوا بها طلقات مزيان ولات بحال une crème، غادي نزيدو عليها سكر glacé. سكر glacé عندي 500 غرام، وزدت شوية ديال la vanille باش نعطيها شوية ديال le goût، ما تجينيش باسله، تكون فيها غير الحلاوة. نخلط مزيان. هنا نبدا بشوية عاوتاني ونطلع السرعة باش ما يطيرش ليا كلشي. كيف ما كتشوفوا ها هو السكر glacé بدا، ها هي الزبدة بدات كتشرب داك السكر glacé، بداو كيتخلطوا مزيان. ضروري مرة مرة نحبس باش نحرك مزيان ونتاكد بلي ما بقات حتى شي حاجة لاصقه ليا، حيت بغينا كلشي يندمج مزيان. donc نعاود نطرب. دابا نزيد ال fromage crème. ال fromage crème غادي نحتاج 250 غرام، من الاحسن يكون بارد. donc هاد la recette كيف ما لاحظتوا الكمية ديال الزبدة هي نفسها الكمية ديال الفرomاج والسكر glacé double. donc كنحرك مزيان كيف ما كتلاحظوا هنايا، كنحصل على واحد الخليط اللي هو متجانس مزيان وكريمه كتكون زوينة وسهلة في الخدمة. ها هما كيف ما كتشوفوا عن قرب ناجحة 100%. وهذه غتحتاجوها، تقدروا تستعملوها باش ديكوريو les cakes ديالكم، les cupcakes ديالكم، يعني عندها بزاف ديال الاستعمالات. انا كيف ما طلبات ليا ان ال couleur ديال les cupcakes يكونوا بال rose وبال violet، غادي نقسم la crème على جوج وغادي نزيد ليها les colorants. الا بغيتو البنات اللي ساكنين في l'Espagne نخلي لكم le lien ديال فين كنتقدى ال matériel ديالي، خليو لي commentaire ونصيفطو لكم. Donc كيف ما كتشوفوا النص كندير ليه colorant اللي هو rose. كنبداو بال colorant، كنبداو بكمية اللي هي صغيرة حيت concentré بزاف، ومن بعد نبداو نطلعو بشوية بشويه. والكميه الثانية كندير ليها الموف، ها هو كيف ما كتشوفوا دغيا دغيا، شتي شحال concentré، راه دغيا دغيا كياخذ اللون. Donc voilà، نحرك مزيان حتى نحصل على la couleur اللي بغيت. هنا كنجيب une poche à douille، غادي نستعمل جوج ديال الريوس اللي هما يكونوا مختلفين. Donc هنا حطيت les cupcakes ديالي في la boîte اللي غادي نعطيها للسيده، وبديت بشوية بشوية كن décorer. يعني ملي كنكون خدامه، يعني غندير ال goûter للدراري، راه كنخدم بالزربه. ملي كنكون عندي une commande كنحاول انني ناخذ الوقت ديالي باش livrer شي حاجة اللي هي تكون في المستوى. Donc انا كيف ما هي طلبات ليا كن décorer les cupcakes، وكنجيب la boîte الاخرى كيف ما كتشوفوا بالراس مختلف، وكن décorer داكشي اللي شاط ليا من les cupcakes. هاد العملية راه كتبان صعيبة ولكن راها ساهله بزاف. Donc voilà، عاود بنفس الطريقة نحاول انني ن décorer بنفس الطريقة كاع les cupcakes ديالي. وصدقوا ليا ناجحين 100%. صيفطات ليا un message ال cliente فرحانه، وكان هذا هو الهدف ديالي انها تكون فرحانه. كيجيو vraiment ناجحين، ما تحتاجوش انكم ديروا la coloration، راه بلا ما ديروا la coloration كيجيو غزالين في المذاق، واعرين بزاف. Donc هنا سديتهم، غادي غنسد عليهم وخليتهم في الثلاجة لان هي كانت غتجي الغد ليه غادي تاخذهم. كيف ما قلت لكم ال matériel، les boîtes وداكشي، الا بغيتو راه نخلي لكم le lien فين كندير la commande ديالي. كنتمنى تكون عجباتكم الوصفه، كنتمنى انكم تجربوها وردوا عليا الاخبار. الا عندكم اي سؤال، الا عندكم اي حاجة بغيتو تقولوها، خليوها ليا في commentaire وغادي نجاوبكم. شكرا بزاف، السلام عليكم.